أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. نعم، اليوم قد شق جدار الكعبة لوليدها يعسوب الدين نفس رسول الله، ولادة أمير المؤمنين أسد الله الغالب علي بن أبي طالب، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. من صحن المولى أبي عبد الله الحسين نحيي احتفالنا السنوي بولادة يعسوب الدين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، حيث يقيم حسينية بيت العباس أهالي كربلاء المقيمين في قم المقدسة، وبالتعاون مع العتبة الحسينية احتفالها السنوي ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. أول ما نبتدئ حفلنا هذا آيات من الذكر الحكيم يقرأها على مسامعنا القارئ الشيخ صلاح الشريخاني، مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. النور والإيمان في قلب من صلى على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العلي العظيم. على محبة وليد الكعبة أمير المؤمنين ويعسوب الدين، ارفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. صلاتك باردة وانت بصحن الحسين، واليوم مولد أمير المؤمنين. أريد أسمعها، أسمع مني. بولادة علي فرحان الوجود، بولادة علي فرحان الوجود، واللي يجادلنا على حبه يبتلي. احنا عندنا حب علي قبله وصلاه، اللي ما يصلي على النبي ما يحب علي. ابو الحسنين امام الانس والجان، وله قلبه وجميع اعضاي، والجان من ايام الفرح بعدا، والجان بولادة حيدره تزهي البريه صلوات. حب حيدر علي الفطره رضعنا، حب حيدر علي، حب حيدر على الفطره رضعنا، وعلى نهجة ربنا رضعنا، رضا برضا الباري رضعنا، نفوت على الصراط بغير أذية صلوات. سيشاركنا في حفلنا البهيج مولد أسد الله الغالب علي بن أبي طالب خادم الحسين الرادود محمد معتمد الكربلائي، مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. كل من والى علي المرتضى نلت في الخلد رفيع الدرجات. أيها من ربى بها روح الحياة، وإذا ما شملت ألطاف. أدم الصلاة على النبي محمد. إخواني يصير تقطعون الكلام من هالجهة؟ إخواني أبو حيدر، أدم الصلاة على النبي محمد، فقبولها حتما بدون تردد، أعمالنا بين القبول وردها، إلا الصلاة على النبي محمد. إذا سألوني في يوم الحساب إذا سألوني في يوم الحساب بما أفنيت عمرك في الشباب، بدون تردد هذا جوابي، بدون تردد هذا جوابي. أنا وجميع من فوق التراب، أنا وجميع من فوق التراب، فداء ترابي، فداء تراب على أبي ترابي. والأشراف، والأشراف يتعجب راس أهل الحق، أنا والأشراف ونور الكعبة بالهيبة، نور الكعبة بالهيبة، والأشراف الكعبة لها شرف عالي، الكعبة لها شرف عالي، والأشراف، والأشراف إلك بيت الولادة أصبحت هي. سمعني الصلوات. أنا أدور وانشد اللي جاي والنايم أدور وانشد اللي جاي والناس، علي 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 اللي ذكرى للدلال والناس، والله علي اللي ذكرى للدلال، علي اللي ذكرى للدلال والناس. علي الدر والذهب معناه، والناس ترب وين الثرى من الثريا. صلوات. اسمع شو يقول على عوينات الكربلائي: علي تاج وتاج فوق الراس، علي تاج وتاج فوق الراس، علي منبع الحكمة وللعدل نبراس، علي حكمة علي حكمة وإرادة، وعلي ما ينقاس. ها خوتي ها عمي ها، ينجينا حيدر واولاده، نجينا حيدر واولاده، علي علي امك الكعبة وانت بنها تصير، علي علي امك الكعبة وانت بنها تصير، وانت اللي طلعت يوسف من وقع بالبير، من مثلك علي، من مثلك علي، ما بيك كل تقصير. ها عمي ها خوتي ها، هلا يلبسمك شيعة يسمونه، البسمك شيعة يسموه، سمونا البسمك شيعة. يا نبض دلالي انت الغالي، يا نبض ايدك ارفعها، يا نبض دلالي انت الغالي. شو تجاوبني؟ عندي قلب واسم القلب حامل حمية، عندي قلب واسم القلب حامل، عندي قلب. اريد ترفع ايدك بيعه مع امير المؤمنين وتراوي ابن الحسين وتاخذ العيديه. ارفع ايدك ما شاء الله. يا نبض دلالي انت الغالي، يا نبض دلالي، عندي قلب واسم القلب حامل حمية، عندي قلب، عندي قلب واسم. بعد مرة، يا نبض، يا نبض دلالي انت هلا هلا، يا نبض دلالي انت، عندي قلب واسم القلب حامل حمية، عندي قلب. اروح لك فدوه لو تقعد ما حد يقوم، بارك الله فيك. انا ما عندي فريضه معتقد من دونك، انا ما عندي فريضه معتقد من دونك، واصل لحد الدرايه من صرت مجنونه، وياك من صرت مجنونه. هذا صبح الله اللي اشوفه نظره من عيونك، هذا صبح الله اللي اشوفه نظره من عيونك، انطي كفاره بدمعتي لو نظرت تخونك. هلا هلا حبك الباليني هايم مخليني، حبك الباليني هايم مخليني، تتساوى عندي فرقتك ويا المنية، عندي قلب، عندي قلب واسم القلب. يا نبض دلالي، يا نبض دلالي انت ارفع ايدك، يا نبض هلا انت عندي قلب، عندي قلب واسم القلب حامل حمية. هذا مو كلك يا حيدر بعينيش ما اشوفك، كل صبع منك منارة من تمد جفوفك، من تمد جفوفك، صوتك من تمد. يعترف حتى اليهود بجودك ومعروفك، تارس حلوق البلاغة وبس 3 حروفك. بعد مرة، بس 3 حروفك، بس 3 ايدك. بلايا حبك باطل ديني همو كامل، بلايا حبك باطل ديني همو كامل، والناكرك عبد وثن للجاهلية. عندي قلب، عندي قلب حامل، سمعني يا نبض دلالي، يا نبض دل، هلا انت الغالي، يا نبض انت، الله الله. عندي قلب واسم القلب حامل حمية، عندي قلب أنا ما أكذب يقيني واسحق بوجداني، يصير انطلق بلا ظهري واطعن بإيماني. لا يا حيدر لو أصلي وشلته من آذاني، يعني نفس البسملة شايلها من قرآني، شايل. ارفع يديك. جوهرة أعمالي ولايتي للوالي، جوهرة أعمالي ولايتي للوالي، عندي علي هو النفس ما عندي ريه، عندي قلب واسم القلب. بعد مرة صوتك. يا نبض دلالي انت الغالي، يا نبض عندي قلب واسم القلب حامل حمية. إيه علي مولاه، علي مولاه، علي مولاه، علي مولاه، صوتك علي مولاه، علي مولاه، علي مولاي، علي إيه علي مولاي، علي مولاي، علي مولاي، أعلى علي إيه علي مولاي، علي إيه قلبي تنور باسمك يا حدار، قلبي هلا باسمك يا حيدر، حيدر يا حيدر، حيدر يا حيدر، حيدر يا حيدر، قلبي تنور، قلبي باسمك، باسمك يا حيدر. صيح حيدر يا حيدر، حيدر يا حيدر، ارفع ايدك خلي الحسين يشوفك، انت نور وانت كوكب للهدايه، انت نور وانت كوكب للهدايه، للمحب انت البدايه والنهايه، للمحب انت البدايه. الله انت للاسلام يا ابا الحسنايه، انت للاسلام يا ابا الحسنايه، وبسقر كل من نكر امر الولايه وياي، وبسقر كل من نكر امر. انت حياتي يا ذكرياتي، انت الله لعيونك اسهار، حيدر يا حيدر، حيدر يا حيدر، قلبي تنور، قلبي باسمك، باسمك يا حيدر. مو الكل جابوني. اي حيدر يا حيدر، حيدر اعلى حيدر، إلى خادم الحسين كرار حسين الكربلائي. ألف سبحان الجعل لك هالصدارة، ألف سبحان الجعل لك الصدارة، خلى بين جفوفك الكون ومداره، خلى بين جفوفك الكون ومداره. الله اختارك الخالق، اختارك الخالق وجلب اختياره، اختارك الخالق وجلب اختياره، يا علي الشرف تاج الإمارة، يا علي الشرف تاج ايدك ايدك وبوصفك يا غالي هايم خيالي، بوصفك يا غالي هايم خيالي، فكري تحيار حيدر صوتك حيدر، سمعني قلبي قلبي تنور باسمك. إيه حيدر يا حيدر حيدر يا حيدر، الله يقول المضيف يفتح بابه لو جيتك. فكرة كم إن شاء الله تساعدني بصوتك، أريد الكل يشاركون. الله يقول المضيف يفتح بابه لو جيتك، وانا الجيت ابو الحملة جدار البيت شقيته، منو يسوي للخطار ياقو يسوي للخطار، يشق جدار من بيتها عمها الواقفين ها، بس الله الحيدر سواها، بس الله الحيدر سواها، بس الله الحيدر. محدك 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 صار بيت الله يا علي، يا علي محدك صار بيت الله، بموسم حج يقصدونه، او رغما علي ينكرونك 7 مرات يطوفونه. الطافوا على ذاك البيت، الطافوا على ذاك البيت، صوت الله يسمعون، بس حيدر طببت البيت، بس حيدر طببت البيت. سيد رضا ابو شوكش يقول رفت راية الإسلام وما واحد وصل حدها، رفت راية الإسلام وما واحد وصل حدها، وين اللي يقرب الراية وحيدر بالقلب شدها، كل ما يطب سوح الموت، كل ما يطب سوح الموت، كل ما يطب سوح الموت، هالكلمات يرددها اخوتها ها عمها، هلا انا الكرار يسموني انا الكرار. انا الكرار يسموني. جمعنا حبك الطاهر ولم جمعنا حبك الطاهر ولمنا أو ذكرك زال كل همنا، ولمنا لابونا هالفضل يرجع، ولمنا الغذونا المحبة الهيدري. أستميحكم عذرا والسلام عليكم ورحمة الله. لو مس بها الشجر البالي زهى بالثمرات، حبه فرض على كل الورى وهو في الحشر. واللي يحب الله يحبه والرسول الله يطيعه. احنا محسودين صرنا انصار له وسمونا شيعة، نعلق شموع ونصلي. اعلنا بالليلة هنانا، والبخيل اللي ما يصلي يقوم لا يقعد ويانا. احنا عشاق وهوانا علي فاروق الديانة، علي فاروق الديانة. القواف براسي هذا اليوم وجن حبك يا امير الانس، وجن ما تسودن بيك، وجن عشق اقبال عشق الرافضية، عشق اقبال عشق الرافضية. صلوات. نستقبل ابن كربلاء البار خادم الحسين الرادود الكبير الملا علي باشا الكربلائي، مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. آية التصديق من آياته حين أعطى في الركوع الصدقات، هل أتى في من سواه غلتا أو أتت في غيره والعاديات؟ هذه الآيات قال النبي لمولانا علي، قال النبي صيح اي سلمك سلمي حربك حربي، سلمك سلمي حربك حربي. قال الرسول لزوج البتول، قال الرسول لزوج البتول، قول قول. قال الرسول ارفع ايديك ايديك، سلمك سلمي سلمك سلمي حربك حربي، سلمك سلمي حربك حربي. يلا قال الرسول لزوج البتول صيح يا سلمك سلمي حربك حربي، سلمك سلمي حربك حربي. بالك يمي ها اخوتي، ها بقد ما تحب علي بن ابي طالب وبجوار الحسين انت، ها اخوتي ها ناموس العرش عباس ناموسه، قصد شباك ابوه بلهفته يبوسه، وقف قدام حيدر هوسل، وقف قدام حيدر هوسل. عباسك جواب اريد منك ترى، عباسك يا حيدر شيعي عباسك. هلا هلا شيعي عباسك يا حيدر، هلا ايه. صوت من الحسين كرار حسين الكربلائي، صوت من الحسين بكربلاء سمعناه، أنا وأنصاري حامل جار بايعناه. نشهد يا علي أنت ولي، نشهد يا علي أنت ولي. ويهوس ويهوس هو وأنصاره ويهوس. سيد رضا البشوكة جنود الزهر هاي احنا، وخل تسمع جميع الناس. نوالي نوالي الوالدة الباب والعادة علي ينداس. درسنا بمدرسة زينب ومعلم هالدرس، معلم هالدرس، معلم هالدرس. وجنود الزهرة تسمينا، وجنود الزهرة. زين جواب اريد من عندك تجاوب لو لا؟ اللي يجاوب خل يرفع ايديه. ابا عبد الله، هذول راح يجابون ميلاد ابوك امير المؤمنين وكلهم حوائج ترى. انا مجنون علي سموني، انا مجنون علي. ايه اعلى، انا مجنون هلا ني، عاشق عاشق وافتخر بجنوني، انا مجنون علي. يلا انا مجنون. علي قرآن وصعب تفسيره، ماكو مثله وهو رب الغيرة، هي قوة ما أبايع غيره، هي قوة ما أبايع. صيح صيح ما أبايع عمي. باسمه اهتف من نطيح بحيرة، علي دمعة عشق بعيوني، انا مجنون علي سم. يلا ايديك، انا مجنون. هلا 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 اعلى، انا مجنون علي. ايه خادم الحسين كرار حسين الكربلائي، هذا طبع وفنكم تغيرونه، روحي مجنونة وتظل مجنونة، أنا ما أريد الأذان بدونه، أنا ما أريد الأذان. شنو يعني؟ أشهد أن عليا ولي الله. صيح. ايه انا ما اريد الاذان بدونه، حتى الله بحب علي تلقونه، هذا ايماني ما تغيروني، انا مجنون علي سموني، انا مجنون، انا مجنون. اعلى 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 اعلى. ترى أنا مقطع دا أقرأ لأن الوقت يداهمنا، وقت صلاة، وجزاكم الله خير. 3:30 احنا 4 إلا كود نسلم، فأنت ساعدني الله يساعدك دنيا وآخرة. إلهي بحلال المشاكل أمير المؤمنين، من كان صاحب حاجة في هذا المجلس، من أوصاني بالدعاء، إلهي بقدسية علي بن أبي طالب اقض حوائجهم وحوائجنا يا الله. مجنون مجنون أحبك يا علي، مجنون مجنون أحبك يا علي، منه الول الأول مولاي علي، منه الول الأول وبغيره ما نقبل، بوصفه نتغزل، هيهات نتبدل، بهواك مفتون أحبك يا علي، مجنون مجنون. إيه مجنون مجنون. أعلى أعلى. ومنه القلع خيبر، منه القلع خيبر، من هازم العسكر ومن هدم المنكر، والفراقه ما أقدر، ومن فراقه ما أقدر، ويا منور الكون أحبك يا علي، مجنون مجنون. خلي سمعك. مجنون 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 مجنون. من بالحشر شافع، من بالحشر شافع، والعابد الخاشع يتصدق وراكع، بعد أول مرابع، أول مرابع، أول مرابع، ورغم اللي يلومون أحبك يا علي، مجنون مجنون. يلا يلا. أيضا كانت القصيدة من أبو خادم الحسين. المخلص ابن كربلاء البار كرار حسين الكربلائي. وبعد شي يقول ميثم الكربلائي، يقول يا حيدر الكرار مولاي علي، يا حيدر إيه والله يسمعك علي. وللدنيا ضواها ما هو والروح جلاها، كل آية معناها أنادي واتباها، أي أنادي واتباها. أو يا حيدر الكرار مولاي علي، يا حيدر الكرار، يا حيدر الكرار، للموت أظل وياه والزهرة ما أنسى، نبض القلب نادى علي ولي الله، نبض القلب نادى علي ولي الله. أو يا حيدر الكرار مولاي، يا حيدر إلك إلك. اسمعني، اريد اغير القصيده بس استحيف. حب سكن بالذات مولاي يا محلها الصرخه، بلوح الصدر كلمات 110 مرات، و110 مرات، و110 مرات. أو يا حيدر الكرار مولاي علي، يا حيدر الكرار. زين الكل يردد، كلكم حافظيها وحق امير المؤمنين. ليش دا احلف؟ انا على هذه المنصه المباركه وبجوار الحسين، كلكم حافظيها، بس بالابيات راح اغير انا. علي علي مولا، علي علي مولا، علي علي مولا، علي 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 مولا. يا عينك حيدر، صيح صيح. علي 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 مولا علي. أتلمني في حب الوصي يا عاذلي، والدين لولا حبه لم يكمل. نص مبين في الكتاب المنزل، فرض من الله ولاية، فرض ولايته من الله الجليل. من عرشه صلى على المولى علي، علي علي مولا. صيح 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 صيح. علي علي علي. يحضرك علي. لا دين للمتدينين بلا علي، الله من أنواره جل علي. الكل وهم باطل إلا علي، في العرش قبل الخلق قد صلى علي، والعرش قد صلى على المولى علي، علي علي مولا. صيح صيح صيح. علي علي مولا علي، علي علي مولا. هو من به كرب الخلائق تنجلي، من في الكمال من الوصي من أكملي، صوت اعتقاد بكل فخر يعتلي، بعد الرسول علي إمام الأولي، قد فاز من صلى على المولى علي، علي علي مولى. بس لا تعبت. خلى شحنك بهوسه. قالوا لي علي مو من اصول الدين، قلت لهم علي اصل العقيده. انا ثابت على الولايه وخل يسمعون حكي وجدان مو شعر وقصيده. اذا حب علي بدعه يصير بالدين، هذا الدين كله ما اريده، ما اريده، ها ها ما اريده، ما اريد دين بلا حيدر، ما اريد دين. بعد وحده الكرار حتى اشحنك، 10 دقائق عندنا وقت. اذا ما اذكر الكرار بالاذان صلاتي هاي ما مقبوله احسبها، يشاهدها الاله بغير داح الباب، ينادي يا ملك هاي الصلاه ذبها، واذا بالجنه ما اشوفن علي الكرار والعباس حتى الجنه ما طبها، او اذا بالجنه ما اشوفن علي الكرار والعباس حتى الجنه ما طبها. ومو جنه بويا، مو جنه، حيدر ما بيها مو جنه. يلا هسه ايديك. يا ابو حسين والينا، يا ابو حسين والينا، ليلة مباركة، ليلة الجمعة، يوم ميلاد أمير المؤمنين بجوار الحسين. وقبل ما أن دقائق وياكم أسألكم الدعاء، فرصة حتى أتقدم باسم كل حسين بالعالم، كل حسين بكل العالم، وهذا الجمع، وأنا الحقير الذليل المسكين المستكين العبد، وباسم أهالي كربلاء، وباسم أعزائي بيت العباس، أهالي كربلاء قم المقدسة، إلى كل من ساهم في هذا المجال، الحضور الكريم، مسؤولين الأقسام، الأمين العام، وعلى رأسهم الله يطيل عمره ويطيل عافية المتولي الشرعي على العتبة الحسينية المباركة. أتقدم وأنا أقل من ذلك مقابل كل هاي الأسامي ومقابل كل المنتسبين لهذه العتبة المباركة، أنا أقل من ذلك. إن شاء الله الحسين يتشكر من عندكم ويقضي حوائجكم، وجزاكم الله خيرا فردا فردا. إلهي نقسم عليك بحلال المشاكل، علي بن أبي طالب، غالب كل غالب، مظهر العجائب ومظهر العجائب، زوج البتول، صهر الرسول علي بن أبي طالب. أي إنسان على الكرة الأرضية أوصاني بالدعاء، هذا الجمع المبارك كثر حوائج بحق أمير المؤمنين حلال المشاكل، اقض حوائجهم وحوائجنا للدنيا والآخرة يا الله. هساب صوت أعلى أريد من عندك، ها تهنئة أريد تدزها للحسين، والحسين ما يقصر وياك أبو علي أخو زينب. ها يا أبو حسين والينا، يا أبو حسين والينا، علي باسمك هتفنا، علي حبك شرفنا، علي بيك انعرفنا، للموت حيدرية، أنا للموت حيدرية. يلا بالافراح نادينا يا ابو حسين والينا، يا ابو خلي يسمعك يا ابو حسين والينا، للمنية بولائك نعبد الله بثنائك، يظل عالي لوائك يا مولى الموالي، يا مولى الموالي. وهويناك تدرينا يا ابو حسين والينا، يا ابو حسين. حسين والينا، تبقى بس انت الاول، غيرك ابدا ما نقبل، هالعشق نبقى ونظل شيعة ورافضية، شيعة ورافضية. سندنا وحامينا يا ابو حسين والينا، يا ابو حسين والينا، يا ابو حسين والينا. وصلى الله عليك يا علي مولا، وصلى الله عليك يا. اذا تسمعني صيح صيح. أعلى. وصلى الله عليك يا علي مولا، وصل. اي انت يا اول عشق عاش بكياني، ما اخاف من الحشر حبك ضماني، منهم مولاك ويناديهم لساني، هناك نادي علي اول ما له ثاني، والهوية حيدريه، والهوية حيدريه. وصلى الله عليك يا علي مولاي، وصلى الله. نادى عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب، كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، بنبوتك يا محمد، بولايتك يا علي، يا علي، يا علي، يا علي، يا علي. صيح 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 صيح، ذكر علي العبادة يا علي. إلهي بعلي عجل لوليك الفرج، بحق أمير المؤمنين تقبل منا ومن مؤسسي مجلسنا بقبول الحسن يا الله، شافي مرضانا ومرضاهم يا الله، اقض حوائجنا وحوائجهم يا الله، بمظلومية أمير المؤمنين. الكل اللي خدموا، الكل اللي خدموا، الكادر الفني، قناة كربلاء المقدسة، المصورين اللي وقفوا وزعوا، الكل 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 الكل، رؤساء غير رؤساء، والكل خدم عند الحسين، الكل منا ومنهم. اللهم تقبله بقبول حسن يا الله. إلهي بحق مولانا علي بن أبي طالب شافي مرضانا ومرضاهم يا الله، اقض حوائجنا وحوائجهم يا الله، ثبتنا على ولاية أمير المؤمنين والخدمة الحسينية يا الله، بحق علي طرفة عين لا تفرق بيننا وبين الحسين يا الله، أدم هذه النعمة علينا يا الله، بحق الحسين اجعل عواقب أمورنا خيرا. جزاكم الله خير، أسعد الله أيامكم ولياليكم، وجعل الله كلها أنوار مباركة بأنوار محمد وآل محمد، استجابة الدعوات، سلامتكم، سلامة عوائلكم. سلامة المنتسبين لهذه العتبة المقدسة قطعة من الجنة. سمعوني صلوات حيدرية، حسينية، فاطمية، حسنية، محمدية، عباسية بأعلى أصواتكم. حسين الرادود الكبير ملا علي باشا، الشكر الموصول للعتبة الحسينية على تعاونها لإقامة هذا الاحتفال البهيج بمناسبة ولادة أسد الله الغالب علي بن أبي طالب. للدعاء أريد هاي الهوسة واختم. علي دين النبي، علي دين النبي يلبيك عنوانه، علي يا دين النبي يلبيك عنوانه، تثبت من فعل سيفك يا مولانا، شيدت وبنيت صروح أركانها ها والراية كفك منصورة والراية أعلى، كفك منصورة والراية. لبيك يا علي، لبيك يا علي. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.